بدأتي. يلا بصوا بقى، بصوا بقى على الطبيعة من قاع القعر خالص اهي، من اخر سمكاية. استنى اما نشمر عشان مش هينفع كده. اهو قدامكم على الطبيعة هتتفتح اهي. نقطع ده كده. انا طبعا عاملاها غسلاها تحت الحنفية زي ما بعمل، وعاينة الريش ده خالص. هنخلي ريحة المحل كله زفار. نقطع دي كلها كده. بصوا بقى، اهم حاجة الفسيخ، متركزيش معايا. هنرمي دي بس ثواني. لو في مناديل بقى همسح دي، بس انا بصراحة محضرتش مناديل. شوفوا الحمار والحلاوة. هاتيلي معلقة كده من جوه. هننضف السلاية كده عشان نطلع كله ايه. بصوا بقى الحركة دي. السلاية اهم حاجة، نسي السلاية. خليها دي في الاخر كده تتمصمص. كل حاجة فيها بتتمصمص، حتى الدماغ هيتمصمص. بصوا بقى، انا دماغي ورقت. حتة الليمونة دي، استنى ما اشوفها مع حتة الليمونة دي كده. بصوا كده بقى. بصوا دي بقى على السل الاول. بصوا التانية دي كده. بصوا كده. فبيدخل في حتة تانية، بيدخل على القلب على طول. احنا دخل في مناخيرنا. دخل في مناخيرنا. هيدخل في قلبك اما اخلص انا. بصوا الحمار والحلاوة. بصوا الفسيخ يا ولا مع حتة عيشة كده، عيش اللي هينشف من المروحة ده. مع عصرة الليمونة، فنجان الفلفل، مع البصل. هوكلك. يا لهوي يا ولاد، يا لهوي. اذا كده احنا قاعدين في حواليكي هم بقى يعملوا ريقكم جري، عارفة ان انتوا مستنيين عشان تنتشوا الباقي. مع البصل ده كده.
حكاية حكاية ورواية. شوف التاني مع البصل. الناحية التانية نضفها لهم عشان ياكلوا على طول، ده لو فضل منها اصلا. في واحدة تانية يا عيال لو دي خلص انا مطلعة 2. الناس اللي عايزة اليوم الجمعة خدي من النهاردة وحطيه في التلاجة ليوم الجمعة تاكلها ودبانة امشي. بتاعنا كله كان كهرمان زي ده. شفتوش انت على التيك توك؟ انا مشفتوش. بصوا بقى تاني، احنا موراناش حاجة النهاردة غير اكل الفسيخ، مع ان انا معدتي تعباني من امبارح اصلا والله العظيم. بصوا بصوا الجزء، بصوا الفسيخية ديت وزنة. جيبوش. انت ما جبتوش لسه؟ انا مش بجيبه لما تروح معاكي بتاكل. لا هات الفسيخة حاليا، هات الفسيخة. سيبني انا من بقرب كده دي بس. بصوا بصوا طلعت كلها اهي. بص كده اهي 10/10/10. بصوا بقى الزبدة، بصوا الزبدة السايحة اهي، نحطها كده على اللقمة. واخدين بال حضرتكم؟ واخدين بالكم اهي مع حتة العصرة الليمونة ديت الفضايا. قلتوا انا ما اتغديتش اصلا لسه قايمة من النوم. مع ان عندي لحمة ورز مدسوس، بس انا جاي اعمل لكم تست تاني. هو يا جماعة اللي فاضل مش عادل، مظبوط. هو مظبوط. عشان الناس اللي عايزة زيرو ملح، زيرو ملح خلط. اللي فاضل مظبوط ملح. انا بقى بموت في كده، يعني انا ما بحبش العادي، ما بحسلوش بطعم اصلا. عايزين الفيديو ده بقى بسبب ظهور حضرتي عايزاه يجيب لايكات كتير، واهم حاجه عندي المشاهدات، عايزه مشاهدات. اما اشوف بقى هيجيب مشاهدات ولا ايه. مش عادب، الفسيخ اللي فاضل مش عادب، عشان ما نضحكش على بعض. مظبوط ملح، اخر 10 كيلو فاضلين. معدتي مع الفسيخ مع البصل هي اصلا تعبانه، اقسم بالله معدتي بقالي يومين بشتكي بمعدتي ومش راضيه اكل حاجه بسبب معدتي، بس بضعف قدام الفسيخ. العيال دول شكلهم مش واكلين، كنت بقول لهم هاكل نصها وانتوا نصها، مش شكلهم لو واكلين نصها ولا ربعها. قطمه مع حته بصل. يا معدتي يا معدتي، معدتي تعبانه وبقاوح وباكل برضه مع البصل. كمان حته، اخر حته بقى وايه، ونختم معاكم الفيديو مع ليمون، يعني ليمون على المعده وبصل على المعده وفسيخ على المعده. كويس اني ما جبتش قرن الفلفل الحراق، كان ولع الدنيا.
اخدوا البصلايه كده اهم حاجه. يلا بقى اشتراك في القناه اللي مش مشترك. انا بصور لكم من محل الملابس وانا باكل في محل الملابس. يلا بقى لايك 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 على الطعم الروعه ده. سمع مش هنا. بصوا الحمار والحلاوه. عايزين نختم بقى. العيال بيقولوا يلا احنا جعانين، انت جوحتينا واحنا قاعدين. مش هادي الدبان اخر حته عيال وكل انت. بصوا دي يا لهوي يا ولاد طعم حكايه. عايز اخدم اللي هيضربوني وهياكلوني. استنى اما ابلع. يلا بقى عايزين نختم عشان ايه العيال هيضربوني. عايزين ياكلوا تاني. بصي والله العظيم هيضربوني من ورا الكاميرا. خلاص يا ولاد والله فاضل ياما والله. نشوف وشكم بقى جديد في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنسوناش بالله عليكم تكملوا الفيديو زي كل مره، تسمعوا الفيديو كده للاخر عشان احنا لسه ما حققناش الشروط وعايزين نسبه ساعات مشاهده ضروري ضروري ضروري. وحط لايك مش هتخسري حاجه، وحط لي تعليق حلو كده زي. يلا ونشوف وشكم على خير بقى في فيديو جديد ان شاء الله ونقول لكم سلام.